Vous avez la dalle هكا ما تشوفوا في الناس هكا، تشوفوا le vice في عينيكم. هذه اخر مرة نهضر على هاد بنادم وعلى هاد ال sujet. بزاف ناس كي شافوا la dernière vidéo تاوعي قالوا لي باللي راني نزيد عليها، وباللي الشيره ما قالت والو، وباللي انا نجبد من راسي، وباللي aggrav يت la situation. جيت اليوم نوريكم علاش درت على هذيك فيديو. سمعوا معايا مليح شا قالت و analys و وحدكم واستنتجوا وحدكم. بسم الله. كاين شوفكم كي نمشي برا هكا، des fois je vois des filles passer، نكون نشوف هكا في طوموبيلتي، نشوف كيفاش تشوفوا فيهم شغل طرف الحم. والله العظيم des fois هكا نشوف هنا ريوق ريوق ريوق، pourtant طفله والله العظيم، كبير صغير كاع هكا كاع مخلوعين مكبوتين، ما عندكمش والو، تشوفوا طرف هكا، تشوفوا un bras pourtant. راكم تسمعوا وحدكم كيفاش هضرت وشو مال الالفاظ اللي استعملتهم، حتى وان كان الفكرة تاعها مليحة ولا اللي باغي تقولها نيشان، الطريقة اللي وصفت بها الشعب الجزائري عامة، قالت لك كاع الجزائريين دايرين كيما هكا، الطريقة اللي وصفت بها والكلمات المستعملة والاسلوب تاع الهضرة و la vulgarité تاعها، كاع هاد الصوالح يخلوها باش تولي بنادم مكروه. وعلى بالي شا غادي تقولوا لي، بنادم مكروه حاجة ماشي importante، المهم ربي يبغيك، طرا لا لا طرا لا، الهضرة تاع les Algériens نعرفها، c'est sûr que عندكم الصح، ربي c'est le plus important، mais تحترم شعبك وتعرف شا تهضر وتعرف الالفاظ اللي تستعملها، surtout que يسمع اللي يسوى واللي ما يسواش. وهذا الخبر وهاد la nouvelle وصلت حتى les plus grands médias arabes au monde، باش تعرف النطاق اللي عندهم بني ادم هادو. C'est-à-dire que خطرات تكون عندك فكرة تاع واحد بغل في راسه واللي يسمعك بغل اكثر منك. المهم خوتي ما زيدوش تبن في النار، c'est la dernière fois نهضر على هاد ال sujet. درت هاد فيديو spécialement باش نجاوب على الناس اللي قالت علاه مونيا فغول شا قالت، علاش راكم تجبدوا فيها، علاش راكم تقول. Une vidéo vaut plus que 1000 discours. تهلاو في روحكم، bye. On a les mêmes bras، برك انا c'est plus doux، حنا c'est pas la même chose، c'est tout، كيف كيف. بصح لا، vous avez la dalle، vous avez la dalle هكا ما تشوفوا في الناس هكا، تشوفوا le vice في عينيكم نشوفوه، ومن بعد شنو تروحوا تتجاراو، رانا حابين القصاص. وكان طبقوا صح القصاص اقسم بالله غير on tuera vraiment pas mal de monde.